صباح الخير عليكم خوتي وجميع المشتركين تاعنا، مرحبا بكم على قناه وريصات. راكم تشوفوا لافوا تاعنا راها شويه مبدله ولكن كما وقت البرد هذا هو الحمد لله. عذرا هذه واحد 3 ايام من 4 ايام ما درناش فيديو، ولكن كما راكم تشوفوا معنا اليوم ايرون بلس، ايكون ايرون بلس. هذا الجهاز هذا خوتي اللي تعرفوه كامل واش فيه واش ما فيهش. هذا نسخه طبق الاصل اللي الميني ديالو لا كوموند كل شيء للويغو، ولكن يجي اندرويد سما تقدروا تخدموا به تعمر فيه دي زابليكاسيون. والابليكاسيون حقيقه اللي هذا هو اللي كنت نقول لكم يلزم زعما تقدر الناس اللي عايشه لهيه بويسك الاوركا راهو محظور في التيريطوار اوروبيان، تقدروا تديوه معكم لانه تقدروا ديروا له الاكس في بي ان يبدل الادرس اي بي ديالو، يولي باغ اكزومبل ديروا له ادرس كنديان ولا الجيريان ولا يولي يخدم ترونكيل وعادي تري بيان. سما الاوركا يولي يخدم عادي لانه ديتاكتا كوم كوا بلي ما راهش تيريطوار اوروبيان، ما راهش بافيك ان ادرس اي بي اوروبيان. خصائص اللي فيه اي بي تي في كودي كواد كور يعني بروسيسور مجهد، جيم ميراكاست يعني تكونيكتيه مع جهاز تلفاز الهاتف مع الجهاز تاعكم كيف هاكي الويغو. يرفد ميكرو اس دي وفيه لي زابليكاسيون سي نورمال واي في، تقنيه 4 كا يو اتش دي بيان سور، H265 بيان سور، يو اس بي حتى ل 3.0 فيه تايم شيفت. فوالا هادو هما الخصائص اللي فيه كما راكم تشوفوا. الجهاز هذا هو يجي بريسك ماشي ميني ولكن صغير يساعد. هذا راهو شويه راهو ريبتور في المارشي راهو، ولكن نورمالمون راهو داخل. اخوه في المغرب راه عندهم بزاف. يجي معاه كابل اتش دي ام اي، نورمالمون ترانسفورماتور، ما فيش كابل اليمونطاسيون، فيه ترانسفورماتور هذا اللي يجي 12 فولت و 2 امبير 2000 ملي امبير. هذا هو خوتي الجهاز تاعنا ولا كوموند ديالو كيما راكم تشوفوا. رايح نبرونشيوه. هذا الجهاز هذا نورمالمون راهو فيه لا ليست فيه كل شيء، لكن خرج له باتش لنهار اليوم 10 اكتوبر 2018. رايح نسيو ونجربوه معكم على المباشر ونشوفوه باذن الله. ونورمالمون رايح يسيو البي اوت كيو اللي تفتح بدون انترنت، وباذن الله رايح نشوفوا تانيك السيرفر اوركا في اسرا واش راهو يفتح. برونشيو اخوتي نوريكم واش فيه. هيا يو اس بي 3.0، ال ام بي ان، افي اوت، كابل اتش دي ام اي، فيه اون اوتر بورت يو اس بي، وفيه اونتري بور كابل ريزو، وفيه كما قلت لكم ميكرو اس دي. هذا هو الفاصاد ديالو. فيه بوطون اليماج نورمالمون هنا بور. هذا هو الجهاز تاعنا. سما هادو سي دو سيبور باش تعلقوه، صا ديبون ديرو هذيك السانتور تاع البلونش هذيك تعلقوا بها ولا صا ديبون. هذا هو الجهاز تاعنا اخوتي، ظريف ملاح ديزاين شباب. راح نشوفوا الان واش فيه كوم ابليكاسيون. فوالا خوتي كيما راكم تشوفوا معنا الميني جاي مختلف شويه. انا الايرون بلس لما اول مره راني نشوفه. هذا هو اون بلس خوتي كيما تعرفوا ميني اندرويد فيه 7.0. راح نوريكم كيفاش.
هو كما راكم تشوفوا فيه هذا هو ميني اندرويد كما راكم تشوفوا 7.0. راح نوريكم كيفاش كونيكتيوه بالواي فاي بيان سور، بارامتر واي فاي ديريكتومون. انا مسميه توجور كما تعرفوه كونيكتي بدرامك. المود باس عندي ساهل اش 4 5 6 نديرو اش ماجيسكيل مباشرة، من بعد نديرو اكزيت اون فوا، ومن بعد نديرو كونيكت. راح يتكونيكتا نورمالمون سافينغ، راح تسوفغاردا كما قلت لكم خوتي. كي راح يتكونيكتا راه يكتب لكم كونيكت كما راكم تشوفوا في الاسفل، في الاسفل فوالا. فوالا كما راكم تشوفوا معايا راهو كونيكتي. تيليشارجمون دو لوجيسيال نورمالمون خرج له اليوم ان باتش نيو فيرموير فيرسيون. الكورون راه 36 راهو خرج له 38 كما راكم تشوفوا معايا على المباشر. كونيكسيون تويسك شويه ثقيله. هذا هو الايرون خوتي. رايح نشوفوا باذن الله واش فيه حاجه جديده. نورمالمون البي اوت كيو مارش بدون انترنت فيه. تسمى هاد الفيديو هذا هدرت لكم شويه على الايرون، ما غاديش نديطاي عليه بزاف لانه حقيقه هذا تاع واحد الانسان جابوه ليه. اختارت فرصه وقلنا له بلي غادي ندير عليه فيديو هي باش نهضر لكم عليه شويه ونشوفوا. بعدا جات فرصه باش نوريكم كيفاش تكونيكتيوه بالواي فاي، جات فرصه باش نوريكم كيفاش ديروا له مباشره وحدكم التحديث. ان شاء الله غير يدخل السوق يكون عندنا في الحانوت هنايا ونديطايو عليه تري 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 بيان باذن الله، باش تكونوا في الصوره، تكونوا عارفين كما قال لك كاع لي زوبسيون. حنا هضرنا اون جينيرال واش فيه كما قال لك بالكارطون واش راه يقول واش فيه. فوالا اون بيب في الفيكس معليش سي با غراف. هذا هو راه كملنا باذن الله التيشارجمون ونطلقوه يدير مزاجو. راهو كمل اوتوماتيكمون راح يدير شواح وحدو. جيسبر باذن الله ما يكون غير كما قال لك فوالا رابيد. فوالا خوتي لي ماكس ما بان عليهم والو كما راكم تشوفوا معايا. نوليو نضربو دورة في RMC كما راكم تشوفوا مارش مباشرة على لي كانال سات. يعني خوتي الاوركاف كما راكم تشوفوا مام كاليتي ديال ماج انا جاتني حقيقة جاتني مليحة. فوالا هذا هو الجهاز تاعنا. فوالا ابي بي اس كما راكم تشوفوا اب توتورال ميراكاست فوالا بلاي ستور خوتي تسمى بونك تاع لي زابليكاسيون. هنايا تدخلوا جوجل تاعكم جيميل تاعكم تدخلوا مام مود باس باش يتكونيكتا وتدخلوا على المباشر. هذا هو في اليوتيوب
وهنا كيما قلت لكم بهاد البلاي ستور تيشارجيو هذيك الاكس في بي ان اللي تقدروا منها اللي عايشين خوتي في الخارج يقدروا يتيشارجيو منها بور شونجي لو في بي ان، والاوركا تاعهم يخدم تري بيان. هذا هو الجهاز تاعنا. ليشان هنايا ترونسفير دي دوني، جيستيون، ابليكاسيون، سيستم. رايح الان نشوفوا البي اوت كيو حتى هي. فوالا لي ساتيليت خوتي اللي راهم فيه، لي ساتيليت اللي راهم فيه. علي على بوزيسيون ميموريزي SFR سبور 4. جيسبر تكون مارش. رايح بالك نجربوها معكم. فوالا خوتي قبل ما نمروا على SFR سبور RMC سبور UHD، رايح نشوفوا البي اوت كيو كيما راكم تشوفوا. درنا عربسات مباشرة بدون اي شيء، طلعوا مباشرة. عاودوا طروا 4 و 5 و 6 هوس. فوالا. وكاين خبر اللي سمعناه هو قال لك رايح يطلقوا مام بي اوت كيو افلام والاطفال. هذا هو بي اوت كيو. هذا هو خوتي الجهاز تاعنا كيما راكم تشوفوا على المباشر. رايح نديرو الان نشوفوا W5 باذن الله ونشوفوا معكم خوتي. انا هذه تعجبني بزاف، هاد الخاصيه تاع الصوت وكامل. فوالا خوتي بعد ما شدينا RMC سبور UHD ما حكمتش، يعني مراش مفتوحه الان. فوالا ما فيها حتى شي خوتي. يعني الجهاز تاعنا هذا هو رانا جربناه معاكم خوتي. جيستيون دو ستوكاج، ترانسفير. هنايا خوتي بلوجين. لا كوموند شويه مختلفه بارابور لويغو. نورمالمون رايح نجربها هي عندها تاع لويغو هنايا. هلا تخدم له عادي. هذه تاع لويغو وهذه تاع الايرون. زوج لهم عندي هنا اسمها باش نعرفو واش تخدم ولا لا. خدمت له. هذا هو الجهاز تاعنا. تيشارجمون لوجيسيال، ابليكاسيون. هذا هو ابليكاسيون هما لي بلوجين. دركا اريتي نديرو ستارت بوسيبل. منهم راهي متوقفة. رايح نولي نشوفو الابليكاسيون ونشوفو راهو كونيكتد، يعني شغال ولكن مراش يفتح. هذا هو خوتي الفيديو تاعنا لنهار اليوم على جهاز الايرون بلس. جهاز حقيقة ما شاء الله عليه. اندرويد في لي زابليكاسيون تقدر تعمرهم فيه. ما جربناش لانه قلت لكم خوتي ما قديتش، ما راش عندي الوقت الكافي لانه باش حقيقة هذا تعمله، لانه هذا باش لقينا له زعما واش نقول لكم بزاف حتى السعر شويه غالي، ولكن الحمد لله لقينا لانه كنحوس عليه. نقول لكم شفنا واش هو، شفنا خصائص اللي فيه، شفنا سينا في البي اوت كيو يفتحهم سيرفر كيفاش ما نديرو له ميزاجور اون لين، يعني نات ابجريد كيش طلعوها، وسينا ما يمكنش كونيكتيوه بالواي فاي. هذا هو الجهاز تاعنا. اما جهاز نقارنوه بالويغو، الويغو بريس كيف ولكن هذا كما قلت لكم في الاندرويد 7.0 اللي يقدر تيشارجي فيه لي زابليكاسيون وميم ابليكاسيون كما قلت لكم. حاجه زياده اللي فيه على الويغو تقدر ديرو ابليكاسيون اكس في بي ان اللي تشونجي بها لادريس اي بي تاعك، تبدلو بوزيسيون، يعني تقدر راك اون فرونس ولا اون الماني ولا صادق وين عذرا تكونيكتي كوم كوا راك في الجزائر ولا في السعوديه ولا
باش يولي يشتغل عادي في التيريتوار الاوروبيان، لانه كما قلت لكم الاوركا راهم توقف في التيريتوار الاوروبيان باسكو هما حبسوه باش ما ياتاكيوهمش لي كارت ديالهم. هذا هو خوتي الفيديو تاعنا لنهار اليوم، رايح تكون مقدمه في الاول، ان شاء الله تنال اعجابكم. هذه مونطيتها هذه اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم باذن الله. ما عليا خوتي غير نقول لكم نهاركم سعيد باذن الله، وعذرا نديفو نطول عليكم في الفيديو، ولكن هذا هو كما قال لك الله غالب. رايح تحسبوا اسفل الفيديو رابط ملف تاع هذا الباتش، هذا الرابط تاعو اللي ما يعرفش يدير بالنات نديرو بار يو اس بي، وراح تحسبوا مام رابط ملف قنوات تاع هذا الجهاز هذا باذن الله. وخوتي دعوة خير تكفينا، وما تنساوش ابونيو معنا يوصلكم كل جديد باذن الله. السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.